انا عايزه اكل البطه. عايزه تاكل بطه؟ اه. اوكي، ده من عيوني يا حموده، هاكلك النهارده البط الدمياطي، بس انا اللي عايزاك بقى انت اللي تطبخه. حاضر. يلا، اول حاجه احنا عملناها ايه؟ اه. جبنا البطه الجميله دي وغسلناها. بص ايدي ده ولا حلو. شفت ايدينا؟ ايدينا نظيفه، صح يا حموزه؟ اه. جبنا البطه نضفناها بالخل والليمون نحط والملح. ملح وفول حطينا نضفناها ازاي؟ حطينا خل وملح وليمون ونقعناها نص ساعه ونضفناها، بقت بطنها زي الفله، صح يا حموزه؟ اهو. هنعمل ايه بقى بعدها؟ هنحشيها مرته. حاضر. مرته اللي هي بالبصله الدمياطي، ده البط الاصلي الدمياطي. تعال بقى كبير. ده كبيره. هنحط بقى البطايه دلوقتي. لما نحضر البصله، هنجيب الكبه ونعمل فيها ونحط فيها البصله. بصله. ايوه، هنقطع البصله كده. حط في البصله يا ماما كده وانا عامل كده. ايوه كده، اوكي. نقطع البصله اوكي كده بس. اسلم على الناس. انت عايز تسلم على الناس؟ طب ماشي، قول السلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، صح كده؟ عشان حمزه عاوز يتعلم الطبيخ زي خالد. كده كده عليا. اوكي. انا هحط كل ده. احنا بقى نفرم البصله في الكبه كده. استنى. Let's go. استنى. ايوه، احنا كده خلصنا البصله. صح كده؟ صح. بقت ناعمه كده. كده. ايوه كده البصله يا حمزه نعمت خالص. عايزين بقى نتبلها. نحط فلفل، بس استنى يا حمزه عشان ما نحطش الملح كله. هناخد بس حبه صغيرين من الفلفل الاسود ده. وده صغير. ايوه، وده فلفل ابيض. يلا حطه انت فلفل ابيض. اوكي. وهنا معلقه نكتر شويه كمون عشان هي اصلا المرته ده اصلها كمون. استنى يا حمزه. ايوه كده. هنحط بقى ده. نحط كمون. لا، كفايه كده دول بقى. ونحط ملح. ايوه، معلقه ملح كده. اوكي. ونتبلها كده خلاص. احنا ما عندناش عايزين التوابل دي. التوابل ده هنحطها فين؟ في الشوربه. ونقلب كده. في ناس بقى بتاخدها غلوه كده على النار وبعدين تحشيها البطه، بس انا بحطها طريه على طول عشان انا بنعم البصله شويه. وتحط كده ماما عامله خبايا. حاضر عليا. اوكي. وفي ناس بتحط لها زبيب، بس انا برضو ما بحبش الزبيب. انا بحبها كده الاصليه بتاعه دمياط. حبه الشباب. خلاص هي كده اتبلت. بصي يا حموزه بقى، احنا بقى نجيب البطايه النضيفه دي فل اهي. وبعدين نجيب بقى البصل ده كله نحطه فين؟ على قلب البطايه الجميله دي اهي كده، وندخل كده جوه. خلاص.